يساند فرقته، واحنا بقى ان شاء الله اكيد حاطين عليه امال كبيره جدا جدا ان شاء الله. بس عايز اقول لجده والناس اللي ما بتلعبش الفتره دي، وشريف واحمد خيري وهندريك بقى المفروض يرجع شويه ويتاهل بشكل متميز. المفروض ان في يعني مدرب احمال في النادي الاهلي ومخطط احمال وتاهيل من ابو العيله، المفروض يتاهلوا احسن من كده شويه ويرجعوا بسرعه شويه بقى يا جماعه، نقرص الودن بقى شويه. في ناس كتير جدا ما شافتش اللعيبه دي، محتاجين نشوفهم بقى. واللعيب يساعد نفسه الفتره اللي جايه، المفروض انت تساعد نفسك انك تلعب، انت اللي تأدي بشكل قوي. واحمد عبد الظاهر المفروض نشوفك تاني في الملعب، احنا المفروض نشوفكم يا جماعه، ما يبقاش احنا كل شويه نقعد بندافع وبنحاول نساندكم وانتوا الامور بالنسبه لكم ما اعرفش مش قادرين ولا ايه، ما اعرفش الله اعلم، لكن احنا بنساندكم بندعمكم ليه؟ لان احنا عايزين نشوفكم مع الفريق، محتاجينكم اكيد مع الفريق النادي الاهلي. فبالتالي مهم جدا جدا ان انت ترجع بسرعه وفي اسرع وقت. جدا المفروض انت رجعت بقالك فتره كبيره جدا جدا، هترجع انت للفريق، الفريق محتاجك، المفروض انت اللي تبقى من نفسك بتجتهد انك ترجع. احمد عبد الظاهر كنت موجود وخرجت وموجود وبتخرج، لازم ترجع تاني، لازم. شريف عبد الفضيل لازم ترجع، احمد خيري لازم ترجع، مش كلام بس وخلاص. النادي الاهلي ما بيقفش على حد، بس انت النهارده المفروض انت اللي تشيل النادي الاهلي. النادي الاهلي ياما شال لعيبه كتير، فريق النادي الاهلي او النادي الاهلي بمسؤولينه بمجلس ادارته كان بيشيل لعيبه كتير، وكان بيجدد لبعض اللعيبه عشان حبا لتاريخها وحبا لان هم منتميين للنادي الاهلي. لكن انا مش هفضل اشيلك على طول، مع احترامي ليك مش هفضل اشيلك على طول، مش هتقعد تلعب لي كده بالشوكه والسكينه على طول. النادي الاهلي ليه مواصفات خاصه، النهارده في المحن دي كلها احنا محتاجين كل اللعيبه، فبالتالي انت اللي مقصر بعض الشيء اكيد الفتره اللي جايه.